2 اورو. هذه دايرين ليها 150 اورو. حتى الفلالس يستاهلوا 5 étoiles. سبحان الله، اللي كنقلب عليه ها هو. هذه هي la cage، كنقلب على الفلالس. سبحان الله العظيم، غادي تكون فيها هنايا واحد المترو على واحد 50. فيها هاد الطراز الا كان نقي، هادشي كامل نقي، ماشي مشكل. مادام شاد الماء donc راه ما مهرساش من التحت، ما متقوباش. الفلالس جيت على قبل هاد ايمايوس هذا اللي عندها هنا باش تسد، وهادي ما كايناش، خصني ندير لها شي لعيبه. الحصره على هادو شحال هادي؟ 2 اورو. 2 euros. في الاول راه كانت le coin des charités. نقدر نقول لكم صراحة تبدلات عندهم la devise. هاد البلاصة هادي كانت بحال l'association، ولكن اليوم ولات بحال شي magasin كيبيع البالي. كنتي كتشوف ال pauvre، يعني ال pauvre الا جا هنايا كياخذ شنو ما بغى، ياخذ داكشي اللي خاصو. دابا ال pauvre خاصو يخلص. بالنسبة للاثمنه يعني ما كاينش فرق ما بينه وما بين شي ال meuble ولا هذا ولا هذا. يعني خديت غير نظره، انا كنشارك معاك هاد وجهه نظر. يعني الهدف اللي هو associatif مع الاسف راه تبخر وت remplaça بواحد الهدف اللي هو غير commercial. اجي غادي نرجع هادي، غناخذ في بلاصتها غير HPS عاديه. عندي 30 يوم باش نرجعها، يعني واخا راني خدمت بها هاد الاسبوعين راه ça gêne rien. راه الحقوق داخله في la politique، يعني الحاجة عندك 30 يوم الا بغيتي ترجع، يعني الا ما عجباتكش ولا اي سبه، راه ما كاتبينش لكم على قبل هادي ولا الا خسرات ولا اي سبه. كاش حاجة كندير ال ticket، ديما كندير ال ticket ديالها لداخل، حاجة مهمه. هانتي هذيك la cage خت هادي نيشان، غير لون اخر. وراه هادي دايرين ليها 150 اورو، 150 اورو. هانتي وراه ما رجعتش الفلوس، راه خديت في بلاصتو هذا اصلا اللي كيدير فوق من 24 اورو. سبق لي déjà مجربو من الاول هذا. انت راه كيصلح كترش به l'animal، يعني كترش به الحيوان وحتى l'environnement، حتى ال poulailler، البلاصة اللي كينعس فيها. و commandيتهم جاو في نفس النهار بحال la cage. سبحان الله العظيم، اجي تشوف، اجي، راه كلشي متعلق بالفلالس. باش ما نخليش لك ال suspense، انا على والو ما عنديش معاه. اول حاجة الريوسه اللي كيلصقوا في البرا باش كتشرب فيهم اصلا ال poussin، يعني الفلوس والدواء ولا ال vermifuge ولا et cetera. او هذه كاع وصلت كاع معبسه. هذه بوله، بوله صغر من هذيك الاخرى. ان شاء الله تكون ما تكسراتش. والله راه عرفتي non، ça va، الحمد لله ما تكسراتش. غندخلوا دابا نجربوها. هذه حتى هي bien équipée. انت غادي تشوف كلشي غادي يولي bien équipé. on n'est pas des professionnels، حنا كنتعلموا في نفس الوقت، كل مرة كنصحوا الاغلاط، كنطوروا الطرق ديالنا كيفاش كنديروا. وهذه راه صفات البشر كامل. العار ديالنا ما يجيش يلعب عليك واحد حريفي، لا خاصك دير هذه، لا ما درتيش هذه. كتشوف انا باش كنبدا باش ما وكنبقى ديك الساعة نقوم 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 حتى كنوصل لداك الشيء اللي هو logique. فهمت؟ كانوا كيدخلوا لي الفلوس كيرونوا كاع الماكله. ها الحل ديالهم، يعني غير بضعة اوروات. ها كيتباع، راه كتعرف فين كيتباع. سبقت لي شحال مرة كنوريك فين كيتباع. هادو familia c'est des thermomètres، تحطو في اي بلاصة يعبر لك la température، يعني يعبر لك الحراره، وفي نفس الوقت كيعبر الرطوبه. ندير كل واحد في cage ولا ندير واحد في بلاصة ولا في بيت. كيف كتشوف راه écran. نحيد ليه هادي، voilà. هادي lampe torche، غير كتشد البيضة كديرها عليها كتخرج لك directement واش fécondée ولا لا، يعني واش مخصبه ولا لا. هادو غادي ينفعوا، هادو كتركبهم في السطل كيولي الدجاج، يعني باش ما يبقاش يمشي ويحاشاك ويبزق في الشرابه، في البلاصة اللي غيشرب فيها. هاد البلاصة غير كيبقى ينقب، وغير يتعلمها فلوس واحد ولا دجاجه واحد راه كتعلمها للاخرين. غادي نديرها عالية شوية باش الماء يبقى لهم صالح والمدة اطول. هذا روبيني كيركب في الجيريكان، شتي الجيريكان الكبير، الا بغيتي دير ليه روبيني دير ليه روبيني ديال الماء. ها هو هذا الروبيني هذا. المهم هذا هو ال tuyau ديال الجيريكان، هو غير بضعة دنانير كيف كنقولوا. اخر حاجة ديما كيحتاج هاد البويلات هادو، هادي USB. اجي دابا نمشيو ن équipiو la cage بداك الشيء اللي خاصها باش غير نساليو ال bricole. غادي ن démarrيو هاد الموتور، والا كفانا الوقت راه نصبغوا حتى هذا اليوم ان شاء الله. المهم familia، ما تنساش دير like للمحتوى، الا ما كنتيش abonné لقناه فيرمانيا غير مرحبا. الجوان غنديرهم هنا. طلعت لهم هذه ال maximum باش يوصل غير le bec ديالهم، غير الفم، باش ما يدخلوش شي حاجة اخرى، يعني ما يطلعوش بالرجلين ديالهم. ها انت كيف كتشوف بحال هكا غير من الداخل. راه درتها طالعه، راه باش غادي نبقى ن ravitailler غير الماء من هنا للفوق. انت كيف شفتي راه ما commandيتش هذا، راه commandيت وحدين اخرين للمزرعه اللي غنديرهم في السطوله. دوك السطوله غيبقاو معلقين باش فين ما الدجاج بغى يشرب يجي يشرب غير هنا. انت فاهم ليا، كيضرب هنايا كيهبط ليه الماء من هنا وكيعطيه غير داكشي اللي غادي يشرب. الوقت هاد البلاصة هادي تبقى مغطيه. انت شوف هذا كيفاش كيولي، كيوليو من بعد يوردوا غير الميكرو. voilà هي تنقات. انت هذه هي اللي جات معاه. شوف دبرت واحد الحركة لقيتها عندي اصلا في واحد اللعيبة. هات. كانت عندي مهرسه من هنا. L'essentiel هو يقدي المهام. انت فهمت كي جاتك النتيجه؟ فرشوا لهم ال paillage. جهة اخرى اجي غادي نلصقوا le thermomètre hygromètre، راه كتجمع اصلا هاد ال scotch double face، كنلصقوا على جهه. نجي على سبيل المثال وغادي نديرو هنا voilà l'abreuvoir ديال الماء، نديرو لهم هنايا في الوسط. Voilà الوكاله ها هي كيف كتشوف، غادي نديروها هنايا، غادي نخليوها هكا حتى نعمروها. شنو فاميلي كيبيعوا لك الروبيني يعطيك حتى التيفو العز. بقيت الرحيل فاميلي وقيت الرحيل. المهم واحد السؤال، هذا شتيه ترمومتر ما كيخدم لا بحجره لا بحتى شي حاجه، قول لي باش كيخدم؟ السبب علاش كنبدلو ال paillage كل سيمانه. هانت شتيه راه عامر ب les crottes، شتي عامر حاشاك بالبزق ديالهم، وهذا الشيء هذا راه ما مزيانش ليهم غير في هذا l'âge هذا على حسب الميكروبات، ولكن في نفس الوقت راه خاصهم يتاقلموا باش كيكونوا des sujets اللي هما كيف كيقولوا اللي هما résistants. خلاصه ماشي المرة الاولى اللي غادي تجي غادي طيحوا KO، وهذا هو الهدف. علاش انايا اللي لقيت السلالة اللي بغيت مع السلالة اللي بغيت؟ حيت بغيت ناخذ بها ان شاء الله باذن الله واحد السلالة اللي تكون résistante للبرد، الامراض، بزاف ديال الحوايج. هادشي راه كيتدرس عليه، راه كنقراو عليه. سبحان الله راه اول مرة غادي يخرجوا لضوء الشمس. ها انت شوف دابا غادي يوليو يعيشوا في un double espace، يعني غادي يعيشوا في ال double ديال المساحه، باش تاكدوا ان درجه الحرارة مزيانه لهم هذه، يعني ما يطرى لهم والو. ها انت كيف كتشوف 30 درجه الفوق و46% ديال l'humidité، يعني ديال نسبه الرطوبه. ها انت فهمي ليا، غادي نحطو في بلاصتو. ها واحد الله، روح روح. الثالث كنوريك شوف يدينا فاميليا، كيقول لي ما تبقاش تقيسوهم. هذا عندك الصح، راه انا كنخاف عليهم بحالكم والله العظيم. غير هذا الشيء هذا ما يبالغش فيه الانسان، باش ما نخلعوش هذوك الناس حتى هما اللي بغاو تبارك الله يربيو. هذا الشيء هذا راه اي منزل يقدر يديرو، اي واحد يقدر يدير هذه المسالة هذه، وانا تبت على هذه القضيه. نسدو عليهم خوله voilà. وهذا راه ما غاديش نلوحو، هذا راه هذوك اربعة البيضات اللي درت لكم بهم ال test، راه هنا غادي تولي الحضانة ديالهم. يعني هذه هي الحضانة ديال 2 الاسابيع الاولى، ومورا 2 الاسابيع غادي يمشيو هنايا، غادي يبقاو هنايا 2 الاسابيع اخرى عاد باش غادي يمشيو للمزرعه. خلاصه 2 الاسابيع هنا و2 الاسابيع هنا، يعني شهر كيبقاو معايا هنا في المنزل عاد باش يمشيو للمزرعه. انت فهم لي فاش ركبت لهم اصلا ديك البوله الحمراء اللي هي ديال اللي خديتها من عند علي، اللي هذه راه غير 75 واط وسخونه، راه تاكدوا من الترمومتر. في نفس الوقت هانتوما راه كافيه بالنسبة لهاد la cage. درتها بهاد الطريقة هذه وخليت حتى البوله الاخرى كيف كتشوف للرقابه، لحقاش البوله الحمراء ما كتبينش لنا شمرات مزيان، باش ديك الساعة نجي غير نشعل من هنايا وتشعل البوله الاخرى. فيها الجوع بغات تاكلهم من دابا، غتضربي لي ال nuggets مع راسك من دابا. لا لا هادو ما كيتكالوش. شوف هاد العفريته شنو كدير، تديري الفلوس. اجي نشوف كاع شنو غادي تقدري ديري ليهم. يلا اجي، يلا سيري دخلي يا سيدي نشوف واش غادي ديري ليهم. هانتي هانتي معاهم هانتي، يلا شوف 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 doucement غير بشوية عليهم، كتروديهم. شوف شوف صافي لعبتي معاهم، حيدتي جنونك معاهم. كتشوفهم حداها هنايا وما تقدرش تلعب معاهم، عرفتي مسكينه كتحس بالحوقره حتى هي. شوف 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 كيفاش كيجي زعما عليها. شوف باين غيكون شي كوكو هذا، الله اعلم. كنقول هذا غادي يكون كوكو وهذا كوكو وهادي وهذا اللي غادي يكونوا دجاجات على حساب les ailes ديالهم. هذا وهذا شتي les ailes ديالهم، يعني شتي الجنحين ديالهم فين مشاو. صافي لعبتي معاهم، يلا جي دابا، يلا جيت، يلا انت صافي حيدتي داك الجنون، ها صافي. وهاد الكتيكيت راه غير كندخل يدي والله العظيم راه كينقز عليا بوحدو، يعني هو اللي كيبغي يجي عندي ليدي، سبحان الله العظيم. ولو كان هادي عرفتي علاش نفعتني؟ انت شفتي باش ما يبقاش يرفس برجليه، يعني باش ما يبقاش يحرك برجليه بحال هكا، خير الماكلة كاملة كتجيبها على برا. Donc احسن طريقه هي هادي بالنسبة للماكله، ملي كنسد عليه الماكلة راه كيتخشى غير الراس ديالو، يتادابطاو دغيا. شوف سبحان الله العظيم، واخا يطلع برجليه. المهم انا كنشارك معكم غير هاد les astuces. جهة ديال الجنحينه فاميليا ديك باش كنعرفوه على حسب les ailes ديالو كيمشيو بهاد الطريقه، يعني كيمشيو pointues بحال هكا، واخا يكون عندهم نفس السنة فاميليا. على سبيل المثال ها انت غادي نوريك الدجاجه، يعني الدجاجة كيف كتشوف الجناح ديالها مقوس للفوق. اللي عنده des astuces اخرين اللي باش نقدروا نعرفوهم فاميليا ذكر او انثى في هذا السن هذا، ينعم علينا تا هو بالتجربة ديالو. قضية فاميليا باش نتعلموا la sélection من ال départ، من ال départ غادي نعرفوا شكون هما اللي غادي يكونوا متخصصين la consommation، la consommation يعني غادي يتكالوا، وشكون اللي غادي يكونوا خصيصا la ponte يعني بياضات. هاد المسائل راه كتفترق، باش ديك الساعة كنعطيهم جوج ديال ال régimes à part. بالنسبة les coqs عندهم واحد الريجيم باش اصلا يسمنوا ويعطونا الماكله. هادوك les coqs اللي كيكونوا زايدين. يعني حنايا غادي نحتاجوا غير coq واحد باش يلقح ابتداء من 4 حتى ل7 دجاجات. ما باقي راه ما غاديش نقول لك ما عندنا ما نديرو به، غير كيكون عنده تخصص اخر، راك فهمتيني. خلاصه هي خاصني نعرف من ال départ شكون اللي غادي يمشي لل abattoir، يعني من بعد منين غادي يتعلف غيمشي لل abattoir، خاصني نعرف شكون اللي غادي تمشي l'usine ديال البيض. انا قربتهم لكم والله اعلم. بالنسبة حتى للخبراء ديال التربية ديال الدجاج وفيدونا فاميليا، حتى نتوما، حتى الناس اللي يدخلوا في التربية يقدروا يعرفوا la sélection. فيدونا الا عندكم طرق اخرى باش نقدروا نعرفوهم. من جهة اخرى تهنيت بهاد الشرابه فاميليا، كيف كتشوف اللي بعد الفلالس اول حاجة ما بقاوش كيفزقوا. راه ملي كيفزق اللي كيمرض وما بقاش كيعفس على الشرابه برجليه باش كيفزق ليه الريش، وفي نفس الوقت الماء ما كيتعفنش. غير ملي دير هاد الطريقة هذه، يعني ما تنساش تكون واحد التقيبه الفوق باش في نفس الوقت راه يفس، وهو راه كيجي غير كيضرب هكا كيشرب. الاول خلعاتني، صحاب لي باغا تدخل تغيز ليهم، الساعة هي مسكينه باغا تدخل غير تلعب معاهم، حنينه والله العظيم. وبزاف فيكم اللي سولوني على اونجيل، كيف بقات هذيك القطة اللي كنتي اصلا جبتي من هذيك الارض؟ ها هي راه غادا وكتكبر تبارك الله. عرفنا بانها راه c'est une race اللي هي européenne، يعني هي راه سلالة اللي هي اوروبيه. قالوا لنا بزاف ديال الناس انها من هذوك كيتسماو هذوك les sauvages norvégiens.